تم تسجيل 534 حالة إصابة جديدة مؤكدة بهذا الفيروس، 97% منها اكتشفت عن طريق تتبع المخالطين والتقصي الوبائي للبؤر، ويصل بذلك مجموع عدد الحالات المؤكدة منذ بداية الوباء ببلادنا وإلى غاية اليوم إلى ما مجموعه 13822 حالة إصابة بفيروس كورونا المستجد. إذن فيما يخص التوزيع الجغرافي لهذه الحالات المسجلة حديثاً ببلادنا فهو كالتالي: سجلت جهة مراكش أسفي 266 حالة جديدة، 253 حالة بأسفي بوسط مهني، و9 حالات بمراكش و4 حالات بقلعة السراغنة. فيما سجلت جهة فاس مكناس 93 حالة جديدة، 92 بفاس وحالة واحدة بمولا يعقوب. سجلت بجهة الدار البيضاء ستات خلال 24 ساعة الأخيرة 59 حالة إضافية، 45 بالدار البيضاء، 10 بمديونة و4 حالات بالمحمدية. فيما سجلت جهة طنجة تطوان الحسيمة 55 حالة مؤكدة جديدة من فيروس كورونا المستجد، 36 منها بطنجة، 14 بتطوان و4 حالات بالعرائش، ثم حالة واحدة بوزان. فيما يخص جهة العيون الساقية الحمراء سجلت 34 حالة جديدة مؤكدة خلال 24 ساعة الماضية، كلها بالعيون، فيما سجلت 9 حالات جديدة بجهة الرباط سلا القنيطرة، 7 منها بالقنيطرة وحالتان بسيدي قاسم. وسجلت جهة بني ملال الخنيفرة 7 حالات، 6 منها بالفقيه بن صالح وحالة واحدة ببني ملال. وسجلت الجهة الشرقية 7 حالات جديدة، 6 منها بوجدة وحالة واحدة بجرادة، فيما سجلت جهة قلميم ودنون 3 حالات إصابة بفيروس كورونا المستجد جديدة، 2 منها بطنطان وحالة واحدة بسيدي إفني. كما سجلت جهة الدخلة والذهب حالة واحدة بالداخلة، ولم تسجل جهتي درعا فيلالت وجهة سوس ماسة أي حالة خلال 24 ساعة المنصرمة. إذن فيما يتعلق بعدد الحالات المستبعدة بعد إجراء التقصي الوبائي والمختبري اللازم، فقد بلغ مجموعها 734,627 حالة مستبعدة. أما فيما يخص حالة التعافي فقد سجلت ولله الحمد 169 حالة تعافي جديدة، ليصل بذلك إجمالي عدد حالات التعافي 9329، أي بنسبة 67.5%. لكن مع الأسف سجلت حالتا وفاة جديدتين خلال 24 ساعة المنصرمة، ليصل مجموع الوفيات المرتبط بكوفيد 19 إلى 232 حالة وفاة، بنسبة إماتة تناهز 1.7%. ويبقى بذلك مجموع الحالات النشطة والتي هي قيد العلاج 4261 حالة، منها 18 حالة صعبة وحرجة، كلها ذات عوامل اختطار تتعلق بالسن أو بمرض مزمن. وتتوزع هذه الحالات النشطة حسب الفئات العمرية كما يلي: إذن بالنسبة للأطفال أقل من 5 سنوات فهي تمثل 1.9%. فيما يخص فئة 5 إلى 14 سنة هناك 5.6% من الحالات النشطة، وتمثل فئة 15-24 سنة 13.8% من مجموع الحالات النشطة، و 25-40 سنة تمثل 47.7%، 41-64 سنة تمثل 24.8%، فيما تمثل فئة 65 سنة فما فوق 6.2% من مجموع الحالات النشطة. وتتوزع كذلك هذه الحالات النشطة تقريبا مناصفة بين الجنسين، إذ يمثل يعني الذكور 45% و55% من الإناث. تجدر الإشارة إلى أن تتبع المخالطين مكن إلى غاية الآن من تتبع ما مجموعه 69
1961 من الأشخاص لازال منهم 13630 تحت المراقبة الصحية اللازمة إلى حين استيفاء المدة اللازمة. وتجدر الإشارة أو تدعو وزارة الصحة من جديد المواطنات والمواطنين إلى المزيد من الالتزام بوسائل الوقاية الفردية والجماعية، خاصة لدى الأشخاص المسنين والذين يعانون من أمراض مزمنة. ولا بأس من التذكير بوسائل الوقاية والتي تعتمد خاصة على قواعد النظافة العامة مع غسل الأيدي باستمرار، التباعد الجسدي والإجراءات الحاجزية، أي استعمال الأقنعة بالشكل السليم مع تحميل تطبيق وقايتنا وتشغيله بشكل سليم.